Nasılsın ya? İyiyim, sen nasılsın? Daha iyisin inşallah. Çok şükür, çok şükür. İyi, çok şükür. Hareket tabak var. Misafir geldi galiba ya. السلام عليكم. شو جابك على حينا؟ على أبو الناس. السلام عليكم. الحبيب. على مين هاي؟ لا في تركي له. تركي؟ إيه. ها. Nasılsın abi ya? ايش بو؟ شلونك؟ ان شاء الله منيح؟ هلا مبسوط عايش. Hoş الحمد geldin. ايه ايه. اهلا وسهلا فيك. لله. الله يسلمك. Ne diyor bu? دي ايه دي. Bir şey yok. Abi sizde bir şey söyleyeyim. ابو الليث بدي اقول لك شيء، بس يعني اذا الي كرامه عندك ما تضربه هالمره. ايش اضرب مصطفى؟ ايش شايفني مجرم؟ انا بطلت الضرب، اخر مره فت على السجن سنه ونص، بطلت حرمت اضرب واحد انا. Ne diyor? على كفالتي يا خلاص خلي ايش بده يقول؟ قول neyse. Sizde Suriye'de ev var mı abi ya? انا عم بقول بسوريا عندكم بيوت؟ بيوت؟ ايه. بسوريا نحن عنا؟ ايه. لا نحن ساكنين بخيام، بيوت ما بنعرفها. يعني يوم اللي جينا على تركيا نحن استغربنا من هالتطور اللي عندهم الصراحه. نحن ساكنين بخيمه له. Suriye'de yerlere yattılar. Türkiye'de geldiler, binaları gördüler, şaşırdılar yani. Ha. Ha. Bir sefer daha söyledim, olmaz mı? Söyle. Şey, televizyon var mı Suriye'de? في عندكم تلفزيون؟ تلفزيون؟ ايه. هلا انت قل له تلفزيون في عنا، بس ما هو مثل عندكم. يعني نحن كيف التلفزيون عنا؟ هلا قل له نحن عنا خيمه، عرفت شلون؟ الخيمه هو اربع اطراف. نحن بنفتح شقين شيء، الخيمه شقينها هيك، بنفتحها هيك، هذا التلفزيون. ومشان الساتلايت يعني الدش، اذا ما عجبتنا القناه بنسكر، بنكون نحن شاقين منين؟ من ثاني محل بنفتحها. مثلا اذا صارت مشكله برا بنفتح وين بنلحق وين المشكله، وبنلفح الشق اللي بالخيمه وبنطلع هيك، خلص هذا فيلم اكشن اسمه صار عنا. Abo. لك انه نحن متطورين كثير بهالشغلات. Var bizde ama sizin gibi değil. Nasıl? Bizimki mesela yerlere yatıyor. Perdeye bu tarafa açıyorlar mesela, bakıyorlar, izliyorlar. Beğenmediler, öbür tarafa izliyorlar. Ha, tamam, Beğenmediler, oldu, oldu. arka tarafa izliyorlar. oldu. O şeyini. Şey, bir sefer daha söyleyeyim abi, zahmet olacağım mı? Söyle hele. Aşık var mı? في Sizde? عندنا معالي معالي سوريا. هدول بياكلوا إيه. فيهم. معالي ما في، في عنا قال لهم هدول هيك الطوال الكريكات اللي بيشيلوا فيهم هون، قال له بيحطوا الكريك هيك وناكل بالكريك. Kaşık Nerede yok bu? değil ki. Kirek, şu büyük kirekler yok mu? Ha. Onları değil kullanıyoruz biz Ha. Suriye'de. اه سوريا هون çok ها حلوه سوريا حلوه لك ها. Güzel değil Suriye'de, güzel. Güzel ya. Bir sefer daha söyleyeyim abi ya. Ama kusura bakma, çok oldu bileyim mi? Söyle hele söyle. Söyle bakalım. Söyle söyle geline abine söyle. He. Tuvalet var mı Suriye'de? Abi Suriye عندنا tuvalete. تواليت؟ He. محل شو اسمه؟ He. تواليت قال له ما عنا نحن، قال له نحن بالعاده بنجيب تنكات وبنساويها فيهم وبعدين بنكب التنكات لبرا. Teneke getiriyorlar, içine sıçıyorlar, yerlere atıyorlar. Ayıp. Abi ayıp. عيب؟ Ayıp ol. عيب قلت لي. Ayıp ol. قلت لي لا تضرب هالكلب هذا، قلت لي قلت لي Aa, خلاص خلاص خلاص.